ما ادري اخوي شحكي وداعتك، ما ادري. يعني هاي اليوم 3 لا بيها ولا عليها. يعني انا هسه ما ادري، طقت روحي ولعبانه روحي، وهسه كض لي دبه مال نفط واحرق روحي واحرق الفريق كله. شنو 3 يعني ما ادري. ذاك اليوم ما اشبيلية قلنا الفريق ما متغدي وبيها مجال، انه بوي ختافي قلت فريق يتعثر وعاد عود قلت اشيل روح ويا الريال، شو هم صلخون 3. ترى هذا مو حكي. يعني انا اريد لي لواعيب زينين، كان حاط جريزمان 8 دقائق ما كاظ الطوبه، شنو مدخله يطبق سيراميك عندي؟ احاكي جوردن البا اقول له روح سوي لك هجمة، سوي لك فعالية، يقول لي باردة. كان شو تريد؟ قلت له حط لك صوبه هنا وتركض. ما ادري يا اخي اللواعيب هاي ما ادري ايش مالها. خوب ميسي كاظ الركن، ما ادري عنده كنتور هناك يريد ينزله، ما ادري شني، لا مسوي له هجمة لا مسوي له خطره، كل ما هاي ياخذ الطوبه وطاهم اياه. شنو هاي؟ شو يسمونه لعب ايش هذا؟ ما تقول لي لواعيب شي سحب. هاي نعم الله على الحارس اليوم طلع على 3 طوبات. شاس احنا اليوم طالعين ب6 ب7، حتى هاي يصير طرد شلالي. عود دخلت ابو علوش هذا الريال المقرود بخير دقائق، قلت له تسوي له خطره يسوي له عرضية، هم ما قصر الريال سوى له عن عرضية. بس هاي ما يفيدني يا اخوي، انا اريد واحد يصنع، اريد واحد يهدف. خوب كوتينيو متبريه من عند الطوبه، شنو ما تقول لي لاعب شفر مخليك بالملعب، ولك الطوبه تطقها براسك تذبها بالخارج وانت والجول. شنو انت ما تقول له اول مرة تلعب؟ هي الضحكة مو هنا، الضحكة على ديمبلي. اجاني قال لك وين الجماهير؟ قلت له قاعد يلبخون بالملعب من ورا، دزح لك منه لاصل خك بالكرسي. لاعب انت ما تقول لي شنو منين جايبينك انت؟ لاعب ضيجة خلق انت ما تقول لي، لا مسوي لك عرضية لا مسوي لك خطره، اقوى شيء عندك انت كسرت كرفخال ما تقول لي. واخوان عذروني بعد هي شاشة اسوي ما تقول لي، هل بتنعوض باللعبات الجاية اذا ما طردوني.